أبي أنا كان اسمه رامز، كان مربوع طول الحيط. مرة من المرات هجموا على بيتنا. الأول الكلاب قتلوا أمي وكل إخواتي، وبعد منا قتلوه لأبي. أنا كمان كنت عمول مثلكم إنه العسكر والشرطة ودائما على هي النية قوصت برصاصي. مشان هيك كرهت العسكر والدولة وحاربت ضدهم. بس كنت غلطان. انت شو عم تخرف ولك؟ ها؟